السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا البارتي الثالثه من الكور ديالنا ديال جينيتيك هيومان واللي كتعلق بليغيديتي ليي او 6. دونك كما شفنا يعني في دي فيديوز اللي تحطوا قبل من هذا تعرفنا على لي دو بروميير بارتي من هذا الكور واللي كانوا كيتعلقوا لنا بليغيديتي اوتوزوميك دومينونت اي ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف. واليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على البارتي الثالثه واللي كتعلقنا بدي جين سكسييل، يعني لي كاركتير لي مالادي اللي غادي ندرسوهم غادي تكون عندهم علاقه بدي كروموزوم سكسييل، يعني سواء غادي يكون محمول على الكروموزوم اكس او لا غادي يكون محمول على الكروموزوم ايغريك. اذا بلا ما نطول عليكم كثر في التقديم وندوزو الكور ديالنا ونتعرفوا على واحد ديفينيسيون لي كاركتيرستيك اون جينيرال بالنسبه لليغيديتي لي او 6 سواء اكس اي ايغريك، وندوزو للبارتي الثانيه واللي غادي تكون ليغيديتي لي او كروموزوم اكس، يعني غادي نختصوا اكثر بالنسبه للكروموزوم اكس، نعرفوا الديفينيسيون ديال ليغيديتي ديالو اي لي كاركتيرستيك اللي كيتميز بهم وكذلك لي بارتيكولاريتي اللي غادي يكون عندنا في ديك ليغيديتي. اذا نبداو الكور ديالنا. بالنسبه لليغيديتي لي او 6 par définition شنو كتعني لنا؟ un caractère lié au sexe est déterminé par un gène porté par un gonozome. La femelle possède deux chromosomes X, il est dit homogamétique. L'homme a un chromosome X et un chromosome Y, il est dit hétérogamétique. يعني ملي كتكون عندنا واحد ليغيديتي لي او 6 كيكون عندنا ديك الكاركتير او لا ديك المالادي اللي غادي ندرسوه كيكون لي او 6، يعني محمول على ديك كروموزوم سكسييل. لهذا قلنا ان كاركتير او لا اون مالادي اللي غادي ندرسوه لي او 6 سواء غادي يكون محمول على كروموزوم اكس او لا كروموزوم ايغريك. هادو هما لي دو كروموزوم سكسييل اللي كيكونوا عندنا بالنسبه للام وبالنسبه يعني للفوميل. الفوميل غادي يكون عندها دو اكس وبالنسبه للام قلنا غادي يكون عنده اكس اي ايغريك. دونك قلنا غادي يكون عندنا ديك الكاركتير ديالنا او لا ديك المالادي لي او 6 محمول على ديك كروموزوم سكسييل اي ديتيرميني بار ان جين بورتي بار ان غونوزوم، يعني كيتعبرنا هذا المالادي هذا par des gènes portés par un gonozome. Gonozome كيقصدوا لنا بهم دي كروموزوم سكسييل واللي هما اكس اي ايغريك. يعني لي مالادي اللي كيكونوا محمولين على دي جين سكسييل شنو كنسميوهم؟ كنسميوهم دي مالادي غونوزوميك. مثلا دي مالادي اللي كيكونوا محمولين على دي جين با سكسييل، يعني دي جين ما عندهمش علاقه بلو سكس، كيكونوا دي مالادي اوتوزوميك. مي هنا في هذه الحاله هذه ملي كيكون عندنا واحد المالادي محمول على دي جين سكسييل سواء اكس او لا ايغريك كنسميوها ايتي مالادي غونوزوميك. لهذا قلنا لي جين اللي كيكون حاملين هذه المالادي اي بورتي بار ان غونوزوم. وخاصيه واحده اخرى كتكون عندنا لا فومي بوسيد دو كروموزوم اكس اللي ديت هوموغاميتيك. بالنسبه للبنت بصفه عامه كتكون كتحتوي على دو كروموزوم اكس هومولوج، يعني بوسيد دو كروموزوم اكس اللي ديت هوموغاميتيك. علاش سميناها هنا هوموغاميتيك؟ حيت عندها دو كروموزوم هومولوج كيتشابهوا يعني بحال بعضهم. Et l'homme a un chromosome X et un chromosome Y. Il est dit hétérogamétique. وبالنسبة يعني للذكر كذلك بصفة عامة كيكون كيحملنا دو كروموزوم ديفيرونت. عنده الكروموزوم اللي هو كروموزوم X et la deuxième type de chromosome chromosome Y. Il est dit hétérogamétique. في هذه الحالة علاش قلنا أنه hétérogamétique؟ حيت il contient deux chromosomes différents. Un type de chromosome X والتيب الثاني غادي يكون كروموزوم Y. هذه بالنسبه يعني الديفينيسيون اون جينيرال بالنسبه لليغيديتي لي او 6. قلنا انها كتكون عندنا الكاركتير اللي كندرسوها لي او 6 محموله يعني بورتي بار ان غونوزوم سواء غادي تكون محموله على الكروموزوم او لا دي جين اللي متعلقين بالكروموزوم ايغريك او لا دي جين اللي متعلقين بالكروموزوم دي اكس. اي لا فيميل كتكون عندها دو تيب دو كروموزوم اكس هومولوج وكنسميوها هوموغاميتيك. وبالنسبه للون كيكون عنده دو تيب دو كروموزوم ديفيرونت واللي هو الكروموزوم اكس التيب الثاني كروموزوم ايغريك وكنسميوهم هيتيروغاميتيك حيت كيكون عندهم الاقتران مختلف. وبالنسبه للخاصيه الثانيه بالنسبه للكروموزوم ايغريك عندنا لو كروموزوم ايغريك اي سبيسياليزي دو ديتيرمينيزم دو سكس اي دو فيرتيليتي. بالنسبه للكروموزوم ايغريك المال عنده واحد دو كاركتير او لا دو فونكسيون سبيسياليزي واللي هو كيديتيرمينينا لي سكس، يعني كيحددنا السكس سواء المال او لا الفوميل وكيعطينا واحد الفيرتيليتي وواحد الخصوبه. يعني لو كروموزوم ايغريك اي سبيسياليزي
de déterminer de sexe أول حاجة كي ديتيرمينا لو سيكس سواء المال أو الفوميل اي فيرتيليتي كيعطينا واحد الخصوبة. وكيفاش كيفاش يعني كنديتيرمينيو لو سيكس انطلاقا من الكروموزوم إيكغيك عندنا اون غومارك كو لا بريزونس او نو كروموزوم إيكغيك ديتيرمين لو سيكس دو لانديفيدي. أول حاجة كنلاحظوا بالنسبة لديك السيلول لانديفيدي كنلاحظوا واش حاضر فيها الكروموزوم إيكغيك أو لا. يعني أول حاجة اون غومارك كتلاحظ كو لا بريزونس اون نو كروموزوم إيكغيك كتلاحظ واش كاين عندنا الكروموزوم إيكغيك تما باش منو ديتيرميني لو سيكس دو لانديفيدي. يعني انطلاقا من ديك الكروموزوم إيكغيك غادي تحدد ديك السيكس دو لانديفيدي واش هو ذكر او لا انثى. كيفاش غادي تحددوا اكثر؟ On a identifié sur ce chromosome un des gènes importants qui déterminent le sexe de l'individu, le gène SRE. بالنسبة لهاد لي كروموزوم إيكغيك كيحتويونا على دي جين امبورطون واللي هما من خلالهم كيتحددنا لو سيكس. وشنو هما؟ هو لي جين سخي. بالنسبة لو جين سخي هو امبورطون ومهم بزاف باش اننا نحددو لو سيكس واش غادي يكون ذكر او لا انثى. هاد لو جين سخي كيكون محمول على الكروموزوم إيكغيك، لهذا كنركزوا على الكروموزوم إيكغيك واش هو حاضر في لي سيلول، من بعد كنشوفوا واش كاين ديك لو جين على ديك الكروموزوم إيكغيك. اذا كان يعني ديك الكروموزوم إيكغيك يحتوينا على لو جين سخي سي ار إيكغيك كنقولوا باللي هذا ذكر يعني المال. وفي حالة ما اذا وقعتنا شي طفره ولا يعني وقع لنا شي بروبليم مثلا كيكون عندنا اكس اي إيكغيك، هنا غادي نعتبروا باللي عندنا لو جين سخي هو هذا لو جين هذا. في حاله اذا وقعت شي طفره ما بين هاد لي دو كروموزوم باغ اكزومبل غادي ننتقل لي هاد البارتي هادي اولا غيوقع لي واحد البغاساج، هاد البارتي هادي غادي تشونجا مع هادي، يعني هاد الجين سخي غادي ينتقل لي الاكس، وهاد الحاله هادي كتوقع يعني ديك لو جين سخي فين غادي يولي لي الاكس. دونك هنا شنو كيوقع لنا؟ هنا بالنسبه لهذا الاب هذا إيكغيك ديالو غادي يعطيها يعني للابن، وبالنسبه للاكس غادي يعطيها للبنت، وغادي نلقاو عنده واحد لانديفيدي اكس حامل لي جين سخي مي غادي نلقاوه ذكر. في هذه الحاله هذه كتكون عندنا وقعتنا واحد الطفره بالنسبه لي دو كروموزوم اونتر اكس اي إيكغيك، لي جين سخي تشونجا لنا مع واحد لوكيس الكروموزوم اكس ونتبادلوا مع بعضهم. لهذا ملي غادي نجيو لانديفيدي اللي غادي تعطينا اللي غادي يكون عندهم اكس غادي يكون ذكر. علاش؟ حيت ديك لو جين سخي هو اللي غادي ديتيرمينينا لو سيكس. لي جين اللي غادي اولا لي كروموزوم اللي غادي يكون حاملين ديك لي جين سخي هذاك لانديفيدي غادي يكون ذكر. دونك هذا هو يعني البروبليم اللي يقدر يوقعنا بالنسبه لو جين سخي. قلنا هنا بالنسبه للكروموزوم إيكغيك اللي هو عنده واحد الفونكسيون سبيسياليزي باش يديتيرمينينا لو سيكس اي كيعطينا واحد الفيرتيليتي واحد الخصوبه. وكيفاش كنحددوا هاد لو سيكس ديالنا؟ اول حاجه قلنا اون غومارك كنلاحظوا الوجود هاد الكروموزوم إيكغيك باش اننا نقدروا نحددوا به لو سيكس. ثاني حاجه شنو كنديروا؟ كنلاحظوا اولا كنحددوا ديك لو جين سخي واش كاين محمول على ديك الكروموزوم إيكغيك. يعني اذا كان عندنا هاد لو جين سخي محمول على الكروموزوم إيكغيك دونك هنا ديريكتومون كنقول باللي هذا المال. واذا ما لقيتش يعني هاد لو جين سخي محمول على ديك كروموزوم إيكغيك تقدر تكون وقعت لي شي طفره ولا يعني شي بغاصاج ولا شي حاجه بحال هكذا، لهذا كتكون تشونجات لي مع اكس وغادي نلقى لانديفيدي اللي عنده اكس غادي نلقاه ذكر. هذا هو الخلل اللي كيوقع ما بين هاد لي دو كروموزوم. اي دابا غادي ننتقلوا لي كاركتيرستيك اللي كيميزوا لنا ليريديتي اللي هي او 6. عندنا دو كاركتيرستيك. قلنا الكاركتيرستيك si chez une femme hétérozygote l'inactivation touche le X porteur de gène normal, la cellule ne s'exprimera que le gène muté. بالنسبه لهنا كيهضروا لنا على ليناكتيفاسيون كتعلقنا بالكروموزوم اكس واللي غادي نشرحوها اكثر مور هاد البارتي هذه حيت غادي نتعمقوا فيها مزيان. وبالنسبه لهنا لهذا الكاركتيرستيك كيقول لك شي ان فوم هيتيروزيغوت غادي نعتبروا واحد الام اللي هي هيتيروزيغوت مثلا عندها اكس غروند ا اكس بوتي ا، وقعت لها واحد الاناكتيفاسيون touchant le chromosome X porteur de gène normal. يعني ديك الاناكتيفاسيون وقعتنا بالنسبه للجين اللي هو نورمال، غادي نعتبروا غروند ا هو الجين نورمال، غادي توقع له الاناكتيفاسيون.
هنا وقعت له الاناكتيفاسيون. دونك هنا شنو كيوقع لنا؟ لا سيلين ني سيكسبريموغا كو لو جين ميتي، يعني ديك السيلين هذيك غادي تعبرنا غير على لي جين ميتي اللي هو حامل ديك المرض. وبالنسبه لي جين نورمال ما غاديش يدير الفونكسيون ديالو، ما غيعبرش على الصفه ديالو. علاش؟ حيت وقعت له الاناكتيفاسيون، وديك الاناكتيفاسيون كتمنعو انه يأدي الفونكسيون ديالو. لهذا غير لي جين ميتي هما اللي غادي يتبانوا لنا. وبالنسبه للكاركتيرستيك الثانيه غادي تكون العكس هذه، واللي هي عندنا si l'inactivation touche le chromosome exporteur du gène muté, la cellule exprimera le génome normal. هنا العكس، يعني غادي توقع لنا l'inactivation بالنسبه للكروموزوم اللي حامل لي جين ميتي، يعني عندنا واحد l'inactivation touchant le chromosome exporteur du gène muté، يعني غادي تأدي لنا ديك الكروموزوم اللي كيحملنا ديك الجين اللي حامل لديك المرض. اي شنو غادي يوقع؟ لا سيلول اكسبريموغا لو جين نورمال، يعني غادي يكون مثلا عندي اكس غروند ا اكس بوتي ا، هنا غادي هاد لي جين ميتي غادي توقع له ديك الاناكتيفاسيون، يعني ما غاديش يأدي الفونكسيون ديالو، غادي يأدي الفونكسيون ديالو غير الجين اللي هو نورمال. دونك هادو بالنسبه يعني دو كاركتير بالنسبه للاناكتيفاسيون. غادي ندوزو مور هاد البارتي هادي وغنشرحوها مزيان باش يعني تفهموها. ودابا هادي عندنا هنا تروازيام كاركتيرستيك كي الجين quelques gènes échappant à l'inactivation du chromosome X، يعني عندنا بزاف لي جين كيتهربوا او لا كيتجنبوا لنا من هاد الاناكتيفاسيون ديال الكروموزوم اكس. علاش؟ حيت هاد الاناكتيفاسيون كتجعلو انه ما يأديش الفونكسيون ديالو، لهذا كيتجنبوا منا بزاف لي جين باش يعني ما يوقعوش في ديك الاناكتيفاسيون. دونك هادو بالنسبه يعني الكاركتيرستيك اللي كيتعلقوا لنا بليغيديتي لي او 6 اون جينيرال. ودابا غادي ندوزو للبارتي الثانيه واللي هي غادي تختص بالنسبه للهيريديتي لي او كروموزوم اكس، يعني غادي نختصو بالنسبه للكروموزوم اكس. اذا بالنسبه للبارتي د ليريديتي اللي هي اليكس غادي ندرسو فيها دوكا. عندنا بروميير كاو اللي كتعلقنا بليريديتي ريسيسيف اللي هي اليكس، يعني غادي ندرسو فيها ديك المالادي في الحاله الريسيسيف بالنسبه للكروموزوم اكس. الى دوزيام كا غادي تكون ليريديتي دومينونس اللي هي اليكس، يعني غادي ندرسو فيها ديك المالادي في الحاله الدومينونس بالنسبه للكروموزوم اكس. اذا بالنسبه للهيريديتي ريسيسيف اللي هي اليكس باغ ديفينيسيون شنو كتعني لنا؟ غادي نشوفوا فيها امتى كيكون عندنا لانديفيدي مريض، يعني امتى كيتبان عليه المالادي في الحاله الريسيسيف. بروميير كا عندنا ان جين ريسيسيف اللي هي اليكس se manifeste presque exclusivement chez le garçon hémizygote qui ne possède qu'un seul chromosome X. هنا كيهضروا لنا بالنسبه للغارسون، يعني بالنسبه للمال، وحنا كنعرفوا المال كيحتوي لنا على دو تيب دو كروموزوم، عنده ان سول تيب دو كروموزوم اكس اي ان سول تيب دو كروموزوم ايغري. وفي هذه الحاله هنا علاش قلنا باللي الغارسون هيميزيغوت؟ علاش قلنا باللي الكارسون ديالنا غادي يكون هيميزيغوت؟ حيت هنا كنهضروا على الكروموزوم اكس، يعني غادي يكون عنده واحد الكروموزوم اكس. دونك غادي نقول باللي الكارسون ديالي هيميزيغوت، يعني غادي يكون عنده ان سول كروموزوم اكس اي ان سول كروموزوم ايغري، يعني دو تيب دو كروموزوم ديفيرونت. دونك هنا امتى غادي يتبان لي هاد الكارسون مالاد؟ امتى غادي يتبان عليه المالادي؟ في حالات غادي يكون عندي ان جين ريسيسيف اللي هي اليكس، يعني ديك الجين اللي غادي ندرس غادي يكون ريسيسيف اللي هي اليكس محمول على الكروموزوم اكس، غادي نعتبرو دي جين ميتي يعني حامل لديك المالادي. هاد الجين اللي غادي ندرس غادي يكون حامل واحد المالادي وغادي يكون ريسيسيف. باغ اكزومبل غادي يكون عندي هنا بوتي ا. دونك هنا بالنسبه لهذا الكارسون هذا اذا كان عندي اكس بوتي ا ايكغيك، في هذه الحاله هذه ديريكتومون غادي يتبان لي كارسون مالاد. لهذا بالنسبه للمال يا اما غادي يكون سا حامل دي جين نورمال، او لا غادي يكون مالاد حامل دي جين ميتي. ما كيكونش عنده دي كا ديفيرونت، عنده يا اما غادي يكون حامل دي جين مالاد بالنسبه للكروموزوم اكس غادي يكون مالاد، او لا غادي يكون حامل دي جين نورمال بالنسبه للكروموزوم اكس غادي يكون نورمال، يعني يا اما يكون صحيح يا اما يكون مريض. دابا ندوزو بالنسبه للكا الثانيه واللي هي شي لا فيل لو جين سو مانيفيستوري كو دون سيغتان سيتياسيون غار. بالنسبه للبنت غادي يكون عندها بعض دي سيتياسيون غار اللي غادي تبان فيها المرضي، واللي هما يا اما تكون عندنا البنت هوموزيغوت، وحنا كنعرفوا يعني بالنسبه للبنت كي كونتيان دو تيب دو كروموزوم اكس، يعني عندها دو تيب دو كروموزوم اكس هومولوج. عندها باغ اكزومبل اكس
X. هنا دو تيب دو كروموزوم X. الحالة أو لا سيتياسيون اللي غادي تبنى هاد البنت مالاد عندنا دو سيتياسيون، يا إما غادي تكون هوموزيغوت يعني لي دو كروموزوم X حاملين دي جين ميتي يعني حاملين المالادي، غادي تكون عندنا باغ اكزومبل بوتي A. في هاد الحالة هادي غادي تبنى البنت ديالنا أو الفيل غادي تبان ديريكتومون مالاد. والحالة الثانية غادي تكون عندنا واحد الفيل اللي هي هيتيروزيغوت، باغ اكزومبل غادي تكون عندنا اكس غروند ا اكس بوتي ا. هادي عندي واحد البنت اللي هي هيتيروزيغوت كونديكتريس حاملة المالادي مي ما كيتبانش عليها، علاش؟ حيت عندها واحد الاكس حامل دي جين نورمال كيغطي على ديك الجين اللي ريسيسيف. هنا باش تبنى هاد البنت هادي مالاد شنو كيوقع لها؟ كتوقع لها واحد الاناكتيفاسيون بالنسبه للكروموزوم اكس اللي حامل ديك الجين نورمال، يعني هذا الكروموزوم هذا اللي عنده غروند ا غادي يوقع له الاناكتيفاسيون. هنا ملي غادي يوقع عندنا الاناكتيفاسيون بالنسبه للكروموزوم اكس اللي حامل جين نورمال ما غاديش يأدي الفونكسيون ديالو. دونك شكون غادي اللي يأدي فونكسيون وشكون اللي غادي يتبنى في الكاركتير؟ غادي يتبنى الكروموزوم اكس اللي حامل ديك الجين ميتي يعني اللي حامل ديك المالادي. لهذا بالنسبه لهاد البنت هادي غادي تبنى مالاد. دونك هنا قلنا بالنسبه للفيل le gène ne se manifesterait que dans certaines situations rares، يعني في بعض الحالات اللي تقدر تبنى البنت مريضه قلنا هما دوكا يا اما تكون هوموزيغوت يعني عندها اكس بوتي ا اكس بوتي ا، او لا تكون عندنا هاد الكا هادي اللي غادي تكون هيتيروزيغوت ودوقع لها واحد الاناكتيفاسيون بالنسبه للكروموزوم اكس اللي حامل الجين اللي نورمال. دونك هذه بالنسبه للفيل. ودابا ندوزو ترانسميسيون دو مالادي بالنسبه للبير اي لا مير، حيت بالنسبه للكروموزوم اكس ترانسميسيون دو لا مير ماشي هو دو لو بير. دونك بالنسبه لا ترانسميسيون دي مالادي لي à l'X est différente suivant que le parent atteint et le père ou la mère. يعني ملي كيكون عندنا واحد لو بير اللي اتان او لا واحد لا مير اللي هي اتان كيكون ترانسميسيون ديك المالادي ديالهم كيكون ديفيرون، يعني كل واحد وكيفاش كينقلنا ديك المالادي. بالنسبه لو بروميير بارون اللي هو ترانسميسيون باغ لا مير غادي نشوفوا الام مالاد كيفاش كتنقلنا ديك المالادي. عندنا une femme hétérozygote conductrice a un risque de 50% de transmettre son chromosome X portant l'allèle qui cause la maladie à chacun de ses enfants. هنا غادي نعتبروا عندنا واحد الام اللي هي hétérozygote conductrice. par exemple عندنا X grand A X petit A. هذه واحد الام اللي هي هيتيروزيغوت كونديكتريس حامله ديك المالادي واللي هو بوتي ا ريسيسيف. في هذه الحاله هاد الام هذه عندها البروبابيليتي 50% انها تعطينا الاكس اللي حامل ديك المرض. علاش؟ حيت اذا تزوجتنا مثلا مع واحد باغ اكزومبل غادي تتزوج مع واحد المال اللي هو سان عنده اكس غروند ا ايكغيك، في هذه الحاله هذه بالنسبه لهذا الاب هذا يا اما غادي يعطينا الذكور ديالو غادي يعطيهم ايكغيك، او لا غادي يعطينا الاناث ديالو غادي يعطيهم اكس نورمال. هنا بالنسبه للام يا اما غادي تعطي الاكس اللي هو ميتي حامل دي جين ميتي لي غارسون اللي غادي يكونوا مالاد، او لا تعطيهم الاكس اللي نورمال وغادي يكونوا سان. يعني البروبابيليتي انها تنقلنا هذا الاكس اللي هو مالاد 50%، يعني غادي تعطي هذا بنسبه 1/2 50%، وغادي تعطينا هذا الكروموزوم كذلك بلا ميم بروبابيليتي اللي هي 1/2 50%. على ديك الشيء قلنا هنا في هذه البارتي une femme hétérozygote conductrice X grand A X petit A a un risque de 50% de transmettre son chromosome X portant l'allèle qui cause la maladie à chaque de ses enfants. يعني 50% انها تنقلنا ديك الكروموزوم اللي كيحملنا ديك الاليل ميتي يعني اللي حامل ديك المالادي من الابناء اللي غادي تنجب. هذه بالنسبه يعني للام. هنا سي فيل اون ان ريسك دو 50% ديتر كونديكتريس. بالنسبه للاناث عندهم واحد الريسك 50% انهم يكونوا كونديكتريس، يعني غادي يكونوا حاملين للمرض. علاش؟ حيت باغ اكزومبل غنرجعوا لهاد الكا هادي عندنا واحد الام اللي هي هيتيروزيغوت كونديكتريس كروازي افي ان نوم نورمال افيك ان نوم نورمال، يعني غتزوجنا مع واحد الاب اللي هو سان غادي يعطينا البنت ديالو غادي يعطيها الاكس نورمال اللي هي اكس غروند ا
مي بالنسبه للام يا اما غادي تعطي ديك البنت غادي تعطيها يا اما الاكس نورمال او لا غادي تعطيها الاكس ميتي. يعني هنا غادي عندنا دو بوسيبيليتي، غادي نقسمو 50% 50%، والبوسيبيليتي انها تعطينا هاد الاكس هادي بوتي ا هي 50%. لهذا قلنا ان الاحتمال تسيفيل او ان ريسك دو 50% ديتر كونديكتريس، باش تكون عندنا واحد البنت اللي هي حامله لديك المرضي غادي تكون نسبه 50%. وبالنسبه للابن سيفيل او ان ريسك دو 50% ديتر اتان. بالنسبه للذكر كتكون عنده 50% انه يكون مريض، يعني مصاب بديك المرضي. علاش؟ حيت اذا زوجنا في هذه الحاله هذه نرجعوا للحاله ديالنا، يعني لواحد الام اللي هي هيتيروزيغوت كونديكتريس مع واحد الاب اللي هو نورمال. بالنسبه للاب كيعطينا الكارسون ديالو كيعطيه اكغيك، بالنسبه للام غادي تعطيه يا اما الاكس نورمال يا اما الاكس مالاد. واذا عطاتو الاكس اللي هي حامله لديك المرضي غادي يكون عندنا واحد الكارسون اللي هو اتان يعني مالاد. اذا عطاتو الاكس اللي حامله اللي جين نورمال غادي يكون عندنا الكارسون سان. لهذا قلنا بالنسبه للكارسون يا اما غادي يكون مالاد يا اما غادي يكون نورمال، غادي يكون سان حيت عنده ان سول تيب دو كروموزوم اكس. هذه بالنسبه يعني للفيل اي الكارسون لي دو بارون كي كونتيان ان الين ميتي ريسيسيف. هنا غادي ندوزو للترانسميسيون بار لو بير، غادي نشوفوا الاب كيفاش كينقلنا ديك المالادي للابناء ديالو. Transmission par le père. Toutes les filles d'un homme malade sont conductrices. بالنسبة لواحد الأب اللي غادي يكون مالاد لي فيل ديالو كاملين غادي يكونوا كونديكتريس اللي حاملين لديك المرض. علاش؟ مثلا غادي يكون عندي واحد الأم اللي هي نورمال عندها اكس غروند ا اكس غروند ا كروازي افيك ان نوم اللي قلنا هو مالاد يعني اتان. غادي نديرو اكس بوتي ا ايغري. في هذه الحاله هذه غادي نشوفوا يعني الابناء او لي فيل ديالو اللي غادي يعطينا. بالنسبه للاناث شنو غادي يوقع لنا؟ الاكس دو غروند ا غادي تجينا من عند الام، والاكس الثانيه غادي تجينا من عند الاب. يعني الام غادي تعطينا الاكس نورمال اللي هي دومينونت، والاب غادي يعطينا الاكس اللي حامله دي جين ميتي واللي هي ريسيسيف. وهنا غادي نحصلوا على دي فيل هيتيروزيغوت كونديكتريس، يعني غادي يكونوا حاملين لديك المرض. لهذا كنقولوا توت لي فيل دان نوم مالاد سون كونديكتريس، يعني جميع الاناث واحد الاب اللي هو مريض غادي يكونوا كونديكتريس. وانت في الارض جينيالوجيك فين ما تشوف شي اب عندك مريض عنده الاناث ديالو وما محدينش لي جينوتيب ديالو، عرف باللي ديك الاناث عندهم واحد الجينوتيب اللي هو هيتيروزيغوت مي كونديكتريس حاملين لديك المرض. وبالنسبه للكات الثانيه عندنا اي اوكان دي فيل دان نوم مالاد ني مالاد. بالنسبه لهذه يعني ما كاينش، ما تقدرش تلقى ان عندك واحد الاب مالاد كيعطيك الابن مالاد. مثلا غادي نزوجوا هاد الام مالاد مع هاد الاب هذا، شنو كيوقع لنا؟ الام غادي تعطينا الابن ديالها الاكس نورمال والاب غادي يعطيه الايغري. دونك هنا ما يمكنش تلقى واحد الاب اللي هو اتان يعني حامل ديك المرض غادي يعطيك واحد الابن اللي هو يعني اتان اللي مصاب ديك المرض. هذه يعني الحاله ما كايناش. دونك هذا بالنسبه للترانسميسيون دو لو بير، يعني كيكون عندنا لي فيل ديالو توت لي فيل كونديكتريس حاملين ديك المرض، وما يمكنش اننا نلقاو واحد الاب اللي هو مرض يعطينا واحد الاب واحد الابن اللي هو مرض، حيت كيعطيه ايغريك وما كيعطيهش اكس. دونك هذه بالنسبه يعني للديفينيسيون اون جينيرال بالنسبه للهيريديتي ريسيسيف اللي هي اليكس. وهذا لي كاركتير هادو وهاد لي نوت هادو ضروريين ومهمين بزاف حيت كيعاونونا اكثر باش نقراو واحد لاغ جينيالوجيك ونفهموها، وكذلك كنستعملوهم حتى في لي كيستيون د الكالكول دو بروبابيليتي. دونك حاولوا تفهموهم، واذا ما كانت شي حاجه يعني مفهومه سولوني عليها في لي كومونتير. ودابا ندوزو بارتي مور ديفينيسيون اللي هي لي تيب لي بارتيكولاريتي اللي كيتعلقوا لنا بليريديتي ريسيسيف اللي هي اليكس. دونك بالنسبه لي تيب لي بارتيكولاريتي اللي كتميزنا بهم ليريديتي ريسيسيف اللي هي اليكس، on a trois types اللي هما importants. On a la première type اللي هو l'inactivation de l'X, la deuxième type mutation de nouveau, et le troisième type consanguinité. بالنسبه للكونسانغينيتي كنا ديجا هضرنا عليها في البارتي الاوتوزوميك، لهذا ما غاديش نهضروا عليها في هذه البارتي هذه باش ما نطولوش علينا الفيديو كثر. وهي عندها لا ميم ديفينيسيون اي لا ميم كونسيبت مقارنه مع البارتي الاخرى، غير الاختلاف اللي كاين هنا كتكون مرتبطه دي كروموزوم سكسيال اكس اي واي،
وفي البارتي اخرى كتكون مرتبطه بدي كروموزوم اوتوزوميك او لا دي كروموزوم با سكسييل. مي بالنسبه للمبدا ديالها او لان الكونسيبت الديفينيسيون ديالها كيبقى هو نفسه. لهذا ما غاديش نهضروا عليها انا باش ما نزيدوش نطولوا علينا الفيديو كثر، واللي مازال عاد كيشوف الكونسونغينيتي يحاول يرجع للبارتي ديال الاوتوزوميك وغادي يلقاني تما شرحها مزيان. اذا بالنسبه لا بروميير بارتيكولاريتي واللي هي ليناكتيفاسيون دو ليكس، اهم النقاط اللي خاصكم تعرفوا عليها عندنا ليناكتيفاسيون دو ليكس تيوري دو ماري ليون 1961، هذا هو العالم اللي اكتشفها. لا بروميير نوت عندنا لان دي دو كروموزوم اكس دي سيليل سوماتيك دي فورم 46 اكس اكس اي اناكتيفي. بالنسبه لواحد الفورم او لواحد البنت عندها واحد سيليل سوماتيك 46 اكس اكس، لي دو كروموزوم اكس ديالها واحد فيهم كيكون اناكتيف والثاني غادي يكون اكتيف. هذه بالنسبه لا بروميير بوين. قلنا عندنا لي دو كروموزوم اكس دي سيليل سوماتيك دي فورم 46 اكس اكس اي اناكتيفي، واحد فيهم غادي يكون اناكتيف والثاني غادي يكون اكتيف. يعني هاد 46 كروموزوم اللي هما اوتوزوم وهادوما بالنسبه للكونوزوم غادي يكون واحد فيهم اناكتيف والثاني غادي يكون اكتيف. يعني ما يمكنش يكونوا بجوج بهم اكتيف اكتيف او لا اناكتيف اناكتيف، يعني كيكونوا مختلفين. دونك بالنسبه لا دوزيام بوين عندنا سيت اناكتيفاسيون سو برودوي او هازار اي بورت سوا سور لو كروموزوم اكس دوريجين ماتيرنيل اكس ام soit sur le chromosome X d'origine paternelle XP. بالنسبة للinactivation كدوقعنا au hasard, se produit au hasard et porté soit sur le chromosome X d'origine maternelle, soit sur le chromosome X d'origine paternelle. يعني بالنسبه للاناكتيفاسيون ديالنا ما كتجيش يعني وكتختارنا الكروموزوم اكس اللي غادي توشي، كتجي او ازا سواء غادي توشي ليك واحد الكروموزوم اكس. مثلا عندنا واحد الفيل كتكون عندها 2 اكس، هنا بالنسبه لهاد لي 2 اكس كيكون فيهم واحد دوريجين ماتيرنيل والثاني غادي يكون دوريجين باترنيل. بالنسبه للاناكتيفاسيون ما غاديش تجي وتحدد ان اكس غادي توشيه، غادي تختارهم او ازار، يعني سواء غادي تادي لك الاكس الماتيرنيل وغادي يفقد الفونكسيون ديالو، سواء غادي تادي لك الاكس الباترنيل وغادي يفقد الفونكسيون ديالو. هذه بالنسبه لا دوزيام بوين. بالنسبه لو troisième point عندنا l'inactivation survient à un stade précoce de développement embryonnaire et se transmettre de façon stable et irréversible au cours des divisions cellulaires. بالنسبه للاناكتيفاسيون كتكون عندها واحد ستاد بريكوك او لا يعني كتبنى في واحد ستاد بريكوك دو ديفلوبمون امبريونير، يعني كتبنى في واحد المرحله اللي هي مبكره في الديفلوبمون امبريونير et se transmettre de façon stable et irréversible au cours de division cellulaire. وكتنتقلنا عبر الديفيزيون سيلولير، وهذا الانتقال ديالها كيكون عنده واحد المنحى اللي هو ايريفيرسيبل. بمعنى اذا كان عندك واحد الاناكتيفاسيون على واحد الكروموزوم اكس وقعنا واحد ديفيزيون سيلولير وانتقلتنا ديك الاناكتيفاسيون ما يمكنش انها ترجع او لا انها تحيد، يعني كتكون عندها واحد ترانسميسيون او لا دو فاسون ستابل اي ايريفيرسيبل، ما يمكنش انها ترجع. دونك هذه بالنسبه لو troisième بوين. قلنا ليناكتيفاسيون ديالنا كتكون عندها واحد ستاد اللي هي بريكوك كتبنى مبكره في الديفلوبمون امبريونير اي سو ترانسميتر دو فاسون ستابل اي irréversible او كور دي ديفيزيون سيلولير. كتنتقلنا عبر الديفيزيون سيلولير وكتكون ديك الانتقال irréversible لا رجعي. وبالنسبه لكاتريام بوين عندنا كيلكو سوا لو نومبر دو كروموزوم اكس dans les cellules somatiques un seul chromosome X est actif. هنا يعني شحال ما كان عندنا العدد الكروموزوم X في واحد السيلول سوماتيك واحد الكروموزوم X اللي كيكون اكتيف. لهذا قلنا بالنسبه للبنت كتكون عندها واحد الاكس اكتيف والاكس الثاني كيكون اناكتيف. دونك غادي نعتبروا هنا عندنا واحد السيلول سوماتيك فيها 10 او لا باردون عندنا 6 دلي اكس. دونك في هاد لي ستاد لي اكس هادو واحد فيهم اللي غادي يكون اكتيف، يعني هذا غادي يكون اكتيف اي لي زوطخ غادي يكونوا اناكتيف. هادي بالنسبه يعني لكاتريام بوين. قلنا كيلكو سوا لو نومبر دو كروموزوم اكس دون لي سيلول سوماتيك ان سول كروموزوم اكس اي اكتيف. بالنسبه لو سانكيام بوين عندنا لي فيم هيتيروزيغوت غروند ا بوتي ا pour un gène récessif lié au chromosome X sont habituellement
هابيتيولومون اسيمبتوماتيك. بالنسبه لواحد الفيم اللي هي هيتيروزيغوت عندها غروند ا بوتي ا، غالبا ما كيتبانوا عليها ديك الاعراض ديال الاناكتيفاسيون. دونك هادو هما النقاط اللي مهمين اللي خصك تعرفهم على ليناكتيفاسيون دو ليكس. ودابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتيكولاريتي واللي هي ميتاسيون دو نوفو. شنو كتعني لنا هاد الميتاسيون دو نوفو؟ بار ديفينيسيون comme pour les maladies dominantes, une mutation sur le chromosome X peut survenir au cours de la myose d'un individu totalement sain et non porteur de la mutation. بمعنى امتى كتكون عندي واحد الميتاسيون دو نوفو او لا فوقتاش كتوقع لي كيكون عندي واحد الانديفيدي اللي هو توتالمون سان ما فيه حتى شي ميتاسيون وما كيحملنا حتى شي مالادي وكتوقع له واحد الميتاسيون او كور دو لا ميوز. يعني او كور او لا في الانقسام الاختزالي كيوقعوا لنا دي ميتاسيون. باغ اكزومبل عندنا ميتاسيون بالحذف ديال النيكليوتيدات او لا ميتاسيون باستبدال ديال النيكليوتيدات او لا ميتاسيون بزياده ديال النيكليوتيدات. باغ اكزومبل هادو دي ميتاسيون اللي كيوقعوا لنا او كور دي ميوز او لا او كور دي ديفيزيون سيلولير. دونك بالنسبه لهاد ليميتاسيون دو نوفو فيها دو تيب، يا اما غادي توقعنا بالنسبه للميوز ماسكولان بالنسبه للغارسون او لا غادي توقعنا بالنسبه للميوز الفيمينا بالنسبه للفيم يعني بالنسبه للبنت. اذا بالنسبه للميوز ماسكولان شنو غادي تعطينا؟ ميوز ماسكولان بو دوني نيسونس ا اون فيل كونديكتريس. ملي غادي توقع لي واحد الميتاسيون دو نوفو في واحد الميوز اللي هو ماسكولان باغ اكزومبل ان الاب ديك الاب في النيسونس او لا في الجينيراسيون اللي غادي يعطينا اون نيسونس ا اون فيل كونديكتريس. ديك لي فيل او لا ديك البنت اللي غادي يعطيها غادي تكون كونديكتريس حامله لديك الميتاسيون. هذه بالنسبه للميوز ماسكولان. بالنسبه للثانيه تقدر توقعنا في الميوز فيمينا يعني ديك الميتاسيون اللي حدثنا بالنسبه للميوز ديال الام باغ اكزومبل وغادي تعطينا لا ميوز فيمينا بو دوني سوا اون فيل كونديكتريس سوا ان غارسون اتان. يعني بالنسبه للام الميتاسيون اللي غادي توقع لها في الميوز ديالها غادي تعطينا دو تيب، يا اما غادي تعطينا اون فيل كونديكتريس يا اما واحد البنت اللي غادي تكون حامله ديك الميتاسيون او لا غادي تعطينا ان غارسون اتان. هادو دو تيب او لا دو بوسيبيليتي اللي غادي تعطيهم لنا الام. يعني سواء غادي تعطينا واحد الابن اللي هو اتان يعني غادي تعطيه ديك الاكس اللي مريضه والاب ديالو غادي يعطيه ايكغيك او لا غادي تعطينا ديك البنت اللي هي كونديكتريس. الاب ديالها غادي يعطيها الاكس صحيحه والام ديالها غادي تعطيها الاكس اللي مريضه وغادي يكون هنا واحد كونديكتريس دي مالادي يعني حامله ديك المرض وغادي تكون هيتيروزيغوت. دونك هذه بالنسبه يعني الميتاسيون دو نوفو. وكتبقى لنا البارتيكولاريتي الثالثه واللي هي كونسونغينيتي واللي قلنا ديجا هضرنا عليها في البارتي ديال الاوتوزوميك وعندها لا ميم كونسيبت يعني نفس المبدا ما بيناتها ما بين دي جين سكسيل اي دي جين اوتوزوميك نفس المبدا ونفس المفهوم غير شني كتشونجا السيتياسيون اللي كندرسوها فيها. اذا حتى هنا الطلبه كنكونوا سالينا يعني لي تيب لي بارتيكولاريتي بالنسبه ليغيديتي ريسيسيف لي اليكس وغادي نحاولوا يعني نوقفوا هذا الفيديو هنا باش ما نزيدوش نطولوا علينا اكثر. وبالنسبه للتتمه هذه البارتي هذه غادي نحاول نديرها في الفيديو اللي مور هذا وغادي نلونسيهم مع بعضهم ان شاء الله وغادي ندير لكم في التيتر بارتي 1 اي بارتي 2 باش يعني تراجعوهم مع بعضهم تعرفوا باللي هذا تتمه هذا الفيديو هذا. دونك كنكون ساليت الفيديو ديالي لحد الساعه وحتى اذا كان عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه ما مفهوماش ولا شي حاجه ما واضحاش في هذه البارتي هذه يمكنكم تنزلوها في لي كومونتير وان شاء الله نجاوبكم على لي كيستيون ديالكم كاملين. بالتوفيق للجميع والله يعاونكم ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله.